السلام عليكم، اهلا ومرحبا. نوريكم الخلطة اللي كنعطي للدجاج. الا بغيتي دجاجك كيبيض يبقى في صحة جيدة ان شاء الله، في هذا الفيديو غادي نوريكم خلطه اللي كنعطي للدجاج ديالنا. وغادي نمشيو للهري غنشريو الخلطة ديال الدجاج ان شاء الله. الحميره الاخوان والكريريسه، سير على الله. انا دابا في طريق غادي نعدمو الهري، غادي باش نجيبو الماكلة ديال الدجاج ان شاء الله. شوفوا الطبيعة، سبحان الله الطبيعة. السلام عليكم، كي دايرين؟ وهاد الفرينة شحال؟ شحال الرويزه كاين؟ وشحال الثمن شحال الرويزه؟ ها؟ وعمر اسكت، عمر بحال اش كتقلب دابا؟ اش خاصك؟ تخلط الناس. خلط بغيت تخلط اخر. سير اخر شحال عمر واحد ديال الاول. بعد ما خدينا الخلطة ديالنا هي هذه، غنوصلوها الاخوان ونتكملوا معنا الفيديو ان شاء الله. حنا دابا غاديين في الطريق. هذه هي الخلطة اللي خدينا. هانتوما الاخوان فيها غير الشعير الرويزه والفرينه والسكاليم. السكاليم ديال البيض، ها هو رقيق. السكاليم ديال البيض ماشي ديال السمونيه، لا، كون سكاليم ديال البيض راه كاين. والفرينه هي مزيانه، كتسخن الدجاج كتخليه يبيض. والشعير الرويزه، الشعير الرويزه تياكلو الدجاج ما تيخليهش، ماشي بحال الشعير الاخر هذاك البلدي ما تياكلوش الدجاج، تيخليه ما تياكلوش، حيت فيه هذاك السميته ديالو، اش يقولوا ليها، هذيك السفيفه ديالو كتكون فيه طويلة، ما تياكلوش، تيبقى يوحل ليه. وهاد الشعير الرويزه، هاد الشعير الرويزه حيت هو صغير كيتكلى، تياكلو الدجاج ما تيخليهش. ديال التخليطه الممتازة، الفرينة والشعير الرويزه وشوية السكاليم، ما تقويش السكاليم غير شوية، بحال الثلوث ولا قل من الثلوث سكاليم. هذه الاخوان راه 40 كيلو، 40 كيلو بحال فيها 15 شعير و15 فرينه و10 ديال السكالين. السكالين ما تقووش منه. المهم هو الشعير والفرينه. ها كما كتشوفوا راه ما تيخليوش، تياكلوه ما تيخليوش. هانتوما كما كتشوفوا هنايا تياكلوا الشعير ما تيخليوش.